يا مساء الفل، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم غالية عبد الدايم. هنعمل مع بعض النهاردة القلقاس، بس بطريقة امهاتنا، الطريقة القديمة. بجد الطريقة اللي بعتمدها على طول، بعملها على طول وبتبقى احلى من الطريقة دلوقتي، اللي هو السلق اللي في الخلاط ده. احنا جبنا القلقاس، هنحطه في مية دافية او ساقعة مش هتفرق. هنضيف عليها ليمون، وهنضيف معلقة ملح، وهنسيبهم شوية كده، ممكن نص ساعة ولا حاجة. بعد كده هنجيب السلق. هنا بحط اهو الملح، وتقلبيه وتسيبيه شوية. السلق طبعا لما بتيجي تشيلي العرق كده اللي فيه، وتاخدي الاخضر بس اهو كده. هتعملي كل كمية السلق، وهدي فيهم في مية بشوية خل. هنا الكزبرة برضو بنحضرها وبنغسلها برضو بالمية والخل. بعد كده هندعك كده القلقاس عشان ينزل المادة اللزجة اللي فيه. بعدين هنشطفه ونصفيه في مصفى. جبنا الشوربة، شوربة لحم، شوربة فراخ، مش هتفرق. هتضيفي كل كمية القلقاس، ونقلبه ونغطيه ونسيبه على النار. تانية هتجيبي، هنا انا حطيت زبدة وزيت، وجبت السلق. انا ما بقطعهوش يعني، بس الكمية على النار هتقل دلوقتي تشوفوها. هتحمريه. شفتوا بقى الكمية اللي كانت كبيرة بقت قد ايه؟ ولسه كمان كل ما يتحمر كل ما هيتقل اكتر من كده. اهو هنا اتحمر. طبعا بعد ما اتحمر انا سمعتكم صوته بالمعلقة. بيبقى صوت القرمشة كده فيه. تضربيه بظهر المعلقة لما تلاقيه مقرمش كده، تحطيه في مطحنة وتطحنيه او تدقيه في هون. هنا بتاخدي بقى بعد كده بيبقى ناعم كده زي ما انت شايفاه. هتضيفي على القلقاس لحد ما يبقى اللون اللي انت بتحبيه. انا بحب اللون الاخضر، بيبقى غامق فيه، بيبقى احلى يعني. هنا جبنا الكزبرة وكم فص توم، بتفرميهم وبتحطيهم على ممكن سمن من مطرح السلق. بتضيفي عليه التوم والكزبرة، ما زادش بتحطي زبدة وزيت او سمن وبتحمريهم. طبعا بتقلبي لحد ما يبقى لونه ذهبي، لون التوم. ما تغمقيش التوم طبعا، بحيث ان هو ما يديش مرارة معاكي في الاكل. يعني معروف ان التوم لما بيتحمر زيادة عن اللازم بيدي طعم مر في الاكل، بيبقى محروق طبعا.
يا جماله، سمعتوا الطشة بقى؟ صوتها تحفة، والريحة طبعا جميلة جدا. اتمنى طريقتي تعجبكم، وصحة وعافية عليكم.